واحد باع ابنه. علاه؟ لان الدنا غالي. يا زلمة انت قديشك متفضي، انا ما عاد فيني اضحك. شوفوا هذا عم يضحك علينا، عم ياكل خرا هذا. لك شبك شبك شبك، صلي على النبي، اتركه ان شاء الله بركي مجنون هذا مجنون. لك هو مجنون، انا اجن منه. لك شوفوا هذا. لك شبك شبك. صلي على النبي. لك لك تقتلوا. لك صلي على النبي. لك تضحك علينا، شو صرنا مسخرة يا زلمة. صلي على النبي. ليش ايدك بس صلي على النبي. الله اقسم بالله. مشان الله اتركه. لك شو اقسم بالله. خلينا نتفاهم، ليش عم تضحكوا؟ لا لك الثواني شو صارنا مسخرة. لك ليش عم تضحك علينا؟ اعوذ بالله، مو عليكم مو عليكم. شو بك لك؟ لو تسمعوا شو سمعت. شو سمعت؟ شو شفت؟ شو شفت؟ لك احكي خلصنا. مرة من شي اسبوع. ايه. صاحبي مهند. ايه. حكى لي نكتة. ايه خلصنا بقى. قال مرة واحد بخيل. ايه. باع ابنه. ليش؟ ليش؟ لأنه الضنا غالي. شوفي شباب، شوفي شو صار عليكم. اسمع النكتة. مرة واحد بخيل باع ابنه. ليش؟ ليش؟ لأنه الضنا غالي.